السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير. رجعت معكم فيديو جديد وغنوريكم هذا الموديل هذا ديال البرد، حتى هو كتجي بحال هكا. المهم انا لبستها لكم اليوم، حيدت غير الجاكيطه ولبستها. هانتوما كيفاش كتجي هذه بالسروال ديالها. المهم انا لبستها مع الجين، يمكن تلبسيها مع الجين ولا تلبسيها مع السروال ديالها. ها هو السروال ديالها، السروال ديالها كيجي بحال هكا. le taureau عريضة كتسمى هذه le taureau عريضه. هانتوما كي كتجي، وها السروال ديالها. فيهم les tailles وفيهم اللوينات، غنوريكم اللوينات اللي كاينين فيهم. كاين هذه انا دايراها في المانكا، ها السروال ديالها حتى هي. هذه taille، هذه XL، هذه XL. هذه والله ما عرفت شنو اللي لبست انا، ما شفتش ال taille. هذه XL. غنوريكم اللوانات اللي كاينين فيها. كاين فيها هذا اللون هذا، ها هي حتى هذه taille كبيره، هذه كنظن double XL. السروال ديالها كي داير هانتوما، كتجي بحال هكذا. يمكن لك تستعمليها مع السروال ديالها او تلبسيها مع الجين كيف ما لبست دابا انا، غير باش نوريكم، او تلبسيها مع كولون لان كتجي هابطة حدا الركبة. غنهبط لكم الكاميرا باش تشوفي فين جاية. شفتوا؟ ها هي كتجي هابطة، يعني غير مع الجين وسفرديله يمكن تلبسيها ولا مع كولون. فيها قلنا هاد اللون هذا، وفيها هاد الباج هذا شوية غامق، وفيها هاد بحال ال marron فاتح، فيها هاد ال marron هذا، ها هو marron فاتح، تلبس مع الجين مع السبرديله، تلبس هي وسروالها. هذه السروال ديالها كيجي oversize. اللون الاخر اللي فيها هاد الباج هذا، انا غنوريه حتى الباج داير. هانتوما الباج ديالها زوين، تا الباج ديالها زوين وعطي واحد هذا. انا نلبس لكم الباج، عجبني اللون ديال الباج، نلبسو لكم باش تشوفي كي داير في اللبسه. نلبس لكم شوية الباج. عليكم السلام. كاميرا. هانتوما واو واو، الباج جوار، الباج زوين، جا عاطي واحد هذا. شوفي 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 كي داير. شوفي يا اختي الباج، ما تديرش عليا انا راه طاقية وتريكو فوق تريكو، عرفتوا راه البرد، لان هنا في الحانوت عندي البرد بزاف، ما تديرش عليا. لا جا زوين الباج. شوفوا هانتوما مع الجين جات واعرة والله. هذا كنظن taille L، ما شفتش حتى هو les tailles. انا غنوريكم السروال ديالها كي داير. هانتوما ها السروال ديالها، نشوف دايرين هذا هنايا. شفتوا السروال ديالها كيفاش كتجي زوينة. هذه جاتني انا عبار، هذه taille L هذه، لاني انا كنلبس L وكنلبس ال M. هذه taille L جات بحال هكا. وهذه هانتوما كتشوفوا كي دايرة، ما وريتها لكمش من النور. حتى هي هذا الموديل حتى هو اللي خارج دابا ديال le taureau، le taureau عريضة، عكس دوك اللي كنت جبت ديك المرة غنوريهم لكم. عكس ديال هادو كتسمى le taureau رقيقه، هذه كتسمى le taureau رقيقه. حتى هما كيجيو oversize. اللي بغى يشوف الفيديو ديال هادو راه عندي في الفيديوهات اللي قبل من هذا. زعما عجبتني هذه، هاد الباجه هذه عجبتني، ما سخيتش نحيدها وسخيخنا سخناتني. غادي نقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه. ما تنساونيش من les likes ديالكم، التعاليق الرائعة ديالكم، وشكرا للناس اللي كتدعمني بزاف، شكرا للناس اللي كتكتب لي تعاليق زوينه، ومرحبا بكم. وغنقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو الجاي. سلام.